اقول لك انت مو وحش اللي ينشر بالتيك توك ولاعب sniper. انا قريت اسمك، تحداك تسوي بيه لقطه، واذا مو اللقطة تصعد. اي ضلع اني وحش فوكس، وضلع اني قابل بالتحدي، بضلع لو طلع بيك اقوى لقطة بالعالم ما يصعد المقطع ولا يجيب اي تفاعل. متابعينك ترى يصعدوها. يلا ضلع عاد اني قابل بالتحدي، حسوي بيك اقوى لقطة بالعالم، حرفيا حخليك ما تشوف. وانا قبل ما اسوي بيك لقطة مستحيل هذا المقطع يصعد، وانا ادري متابعيني ناسين منو وحش فوكس. شوف شلون حصدمك. وحش، اتحداك تجيب بيه لقطة بالعماير، شرط هاي اللقطة اريد اقوى لقطة بالعالم، متابعينك اذا ما يصعدوها مليون. يلا يلا، راح نتواجه بالعمار، يلا روح روح. يا كثرك وانت واحد.